مثل ما تعودتوا عم نطلع عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهيلكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. اغراض متنوعة ومميزة واسعارها كتير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلهم إلا يستعملوا مورينجا tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالميا ب miracle tree يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100% لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها 10 مرات فيتامين A أكثر من الجزر، وفيها فيتامين E أكثر من الليمون والكيوي، فيها كالسيوم 17 مرة أكثر من الحليب، فيها بوتاسيوم 10 مرات أكثر من الموز، وفيها 20 مرة حديد أكثر من السبانخ، فيها proteins أكثر من الحليب. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة. وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا عن ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطرر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، ومنقي للبشرة، ومؤخر للشيخوخة، ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ 3 علب مورينجا tea ب35$ بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأنه فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب، السوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينان، من الأنف أو الجسم مثل الإيدين أو مكان آخر. Groomer Pro مكفولة على سنة، بتوفر عليكن وقت وفيكن تستعملوها انتو ببيتكن بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكن. ب$30 بتوصل لعندكن من دون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. بدكن بس تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. أغلب الأوقات بنتنقل بالبيت من مراية للتانية تنقدر نستعمل المراية يلي بتكون مضوية وبتفرجينا صورتنا بوضوح. مع LED mirror انحلت هالمشكلة. LED mirror هي مراية بتضوي وبتفرجينا تفاصيل وجهنا بوضوح، لأنها بتضوي كلها على الداير وبصير فينا نعمل يلي بدنا إياه من ميك اب وتجميل. LED mirror بتدور على ال touch، وفي معها stand لتسهيل عملية التثبيت، وفي محل تنحط فيها أدوات التجميل. هالمراية فينا نستعملها بالطول أو بالعرض لأنه بتبرم 360 درجة، وفينا نعليها ونوطيها حسب ريحتنا. سهلة الحمل وفينا ناخدها معنا وين ما بدنا، ومزودة أكيد بلمبات LED و dimmer تنقدر نقوي ونخفف الضوء حسب رياحة النظر. LED mirror فيكن تحصلوا عليها ب$30 بس وين ما كنتوا بلبنان بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. Stuffed bowl maker، هالآلة الخفيفة الوزن هي لصنع راس الكبة بطريقة كتير سهلة. ما قلنا إلا نحط اللحمة هون وهون والحشوة بالنص ونسكرها، وهي بتطلعنا لأقراص مثل ما بدنا وبشكل كتير حلو ومتساوي. ومش بس فينا نعمل فيها كبة، فينا نعمل أقراص جبنة مع خضرة أو أقراص كفتة أو حيلا شي بنحب نعمله بشكل أقراص. Stuffed bowl maker هي قطعة أداء سريع وبيوفر وقت، فيكن تحصلوا عليها ب$20 بس وين ما كنتوا بلبنان بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكن من دون أي كلفة إضافية. السواقة بالليل كتير أوقات بتضايق، والسواقة بالنهار كمان بتضايق إذا ما كان معنا عوينات HD Vision الأصليات. HD Vision عوينات بيحموا العيون من الشمس بالنهار ومن الأضوية القوية يلي بتكون بوجهنا نحن وعم نسوق بالليل. HD Vision الأصليات هن جوزين عوينات، واحد غامق للسواقة بالنهار والتاني فاتح للسواقة برياحة بالليل. High definition vision الأصليات تيضلوا معنا بالسيارة، ما بقى نعطل هم أي مشوار قد ما كان طويل. بتحصلوا عليهم ب $30 الاثنين بمجرد الاتصال ب best seller على 01 44 55 55، وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا من دون أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن دايما تتصلوا على رقم best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.